مرحبا بكم في الحلقة الاولى من رواية جديدة. غير سمع ما كاين فاش تفرج، دير الكيت وسد عينيك. ساكت وكنشوف هكا كيعيطوا ليا خوتي وحتى تريكت الشياطن اللي ساكنين حدانا. ايوا نعرفكم براسي، معاكم ساكت وكنشوف. انا جن، عقلت على راسي وانا في هاد الارض قبل من الديناصورات. في عمري دابا 7031 سنة، فيا 33 متر ونص، ما عنديش شعر، وهذا الشيء اللي معقدني حيت خوتي عندهم وانا لا. ولكن انا عندي 4 العينين وهذا الشيء اللي ما عندهمش. بعض الاساطير كيقولوا انا كنشبه لجدنا الثاني اللي كان حاكم ما تحت الارض، وهذا الشيء كان كيخليني نفرح فاش كنسمعه. ايوا نكمل لكم عليا. في اللباس ديالي كنلبس قشابه كنصوبها من وراق النخل، وناري وتشوفوا معاناتي معاها، ديما النحل تابعني حيت فيها العسل. انا ما كنهضرش بزاف او ما كنهضرش كاع، غير ساكت وكنشوف. كيعجبني نسرح، وماشي نسرح الناج ولا، كيعجبني انا اللي نسرح. كنشد طريق الغابة ونبقى غادي فين ما داوني رجلي. كنبقى غادي وكنتامل في الطبيعة غير بوحدي. كنبقى حاضي النمل كيفاش كيعيش وكيفاش كيجمع المونه ديال العام. كنطلع الشجر ونبقى حاضي الطيور كيفاش حتى كتفيق في الصباح، كتبدا تغرد وتصفر، وكيفاش كطير وتلعب من شجرة لشجرة حتى كطيح الشمس وتدخل الطيور لعشها. وبعد المرات كنبقى حاضي القمر مني كيكون هلال حتى كيكمل ويولي قمر داير. في قبيلتنا كان عندنا عيد سميتو مكامل، كيحتفلوا فيه ملي القمر كيكمل. انا ما كنحتفلش معاهم، كنطلع للجبل ونبقى نتامل في داك القمر وهو كامل مكمول، وتا النجوم اللي كتكون دايرة به وكتلمع. هادوك النجوم اللي في قبيلتنا كيرمزوا لينا حنا، وفاش كطيح شي نجمه الغد ليه كيموت عندنا شي واحد. وانا اللي كنت مكلف مني كطيح شي نجمه كنمشي للقبيلة ونبرح بها. وبعد المرات كنبقى حاضي الغيوم كيفاش كتجي من بعيد وكتدوز من فوقي وكتمشي وكتلاشى. هذه هي حياتي كلها غير سكات وتأمل. حتى لواحد النهار جاو كائنات لعالمنا، جاو استعمروا اراضينا، صافي ولاو هما الاصل ديال الارض. غادي يكونوا هما اللي كيتصنتوا ليا دابا، او هما اللي كتبوا قصتي. جاو بصداعهم والله، وهما بني ادم ولا الانسان كيف كيسميو راسهم، صغار وضعاف وعمرهم محدود، ومع ذلك ما كيحشموش. فاش جاو ما قديناش عليهم، وكل شي بينا رحل وخلينا ليهم كل شي. وانا بقيت كنتلاوح وكل مرة فين عايش، وليت كل مرة عايش مع وحدين، كندخل لديورهم ونعيش معاهم. اغلب اوقاتي كنجلس في البلايص الخاوين اللي ما كيعمروهمش، وبعد المرات كنطلع لقنت السقف ونبقى حاضيهم وكنضحك. وبعد المرات كندخل بيت الشقة ونبقى حاضي العيالات والبنات كيطيبوا، كان طيابهم بنين بزاف حسن من ديال الوالدة. بقيت هكا كل مرة عايش مع وحدين حتى تلفت على عائلتي ونسيتهم كاع، من النمل والطيور والقمر والغيوم. تخليت على هادشي ووليت حاضي هاد بني ادم دخلوا لحياتي وقلبوه. واحد النهار كنت غادي في الغابة وداوني رجلي لواحد القرية سميتها بابل. اللي عجبني فيها هي الطبيعة الزوينة، وفيها واحد الواد كبير والماء ديالو صافي. عجبني الحال تما، بقيت كنعمر بزاف هذاك الواد. وكان واحد الراجل ديما كيجيب نعيجاتو، كانوا عنده 3 وزوج ماعز وكلب وحيد عايش في واحد العشه في جنب الواد بوحدو. الصراحة ارتاحيت ليه بزاف، كل صباح كنبقى نتسناه يخرج باش يونسني، واخا هو ما كيشوفني ما كيسمعني، ولكن انا حاس باللي كيحس بيا. هذا الراجل كانوا كيقولوا ليه ايشما، وانا كنقول ليه عمي ايشما، حيت كنحترمه بزاف، كبير في العمر وعزيز عليا. عمو ايشما كان فاش كيجي لجنب الواد باش يسرح نعيجاتو كيجيب معاه قفة فيها الماكلة باش يدوز نهارو، وداكشي عنده على قد الحال، ماشي بحال العائلات اللي كنت كنسكن عندهم. كياكل اللحم غير في المواسم اللي كيداروا في القرية، ومرة مرة فاش كيبيع الحليب كيشري فروج ويذبحو. صراحة النهار اللي كيذبح فيه كيكون عندي عيد، حيت كاع هذاك الدم كنشربو بوحدي، كيكون احسن من دم الحيوانات اللي كنصيد. عمو ايشما ديما فاش كيكون في جنب الواد وفاش كيسخن عليه الحال كيهبط ليه باش يتبرد، وكيخلي القفه في جنب الشجر. واحد الوقيته كيجي الحمام للقفه كيحط عليها ويطير تاني. كنبقى حاضيه بعيني حتى كيحط في واحد الجنان ما بعيدش بزاف، خاوي فيه غير الشجر والحجر، وكيعاود يرجع تاني للقفه ويطير ويمشي لنفس البلاصة. عمو ايشما لاحظ هادشي وطلع من الواد ومشى قاصد هذاك الجنان. تبعتو حيت انا ضرني راسي وبغيت نعرف اشنو كاين تما. دخلنا كنشوفو الحمام كتير مجموع في وسط الساحة على شي حاجة. قربنا اكثر، طار الحمام، بقى الوسط واحد الزيف مكلكم وسطو شي حاجة. زدنا قربنا اكثر حتى تصدمنا، كنشوفو وكنقولوا واش بصح هادشي اللي كنشوفو. كانت بنيته صغيرة زوينة بزاف وضحكتها ساحرة، هي كتضحك وانا كنقز غير بوحدي. وحتى الحمام غير كتضحك هي كيبدا يرفرف بجناحو، حتى هو فرحان بها. عمو ايشما بقى مصدوم كيفاش بنيته في هاد الجمال وهاد العمر بوحدها وسط الخلا. كل ما كان الحمام اللي حاميها كون كلاوها الكلاب والدياب. هزها وداها لعندو. في طريق الرجعة ما بغاش يفرقنا الحمام، بقى تابعنا حتى وصلنا للعشه ديال عمو ايشما. دخل حطها وخرج باش يدخل النعاج، وانا ما قديتش نبعد عيني عليها ودخلت للعشه، وكانت اول مرة ندخل ليها. مضيقه بزاف، فيها بيت واحد فين كينعس، وفيها واحد المساحة صغيرة كيطيب فيها مسكين. عمو ايشما عايش في قفز، واخا داكشي مضيق دخلت وصبرت. طلعت للسقف كيف عادتي. طاح الليل، عمو ايشما شعل شمعة ومشى يطيب الحليب باش يردعها، وانا فوق السقف كنشوف فيها ونتامل في عينيها اللي كيلمعوا وخدودها الحمرين وشعرها الحريري، كانت بحال شي ملاك. عمو ايشما جاب ليها الحليب وردعها، مسكينه كانت جيعانه بزاف كتشرب بالجهد. كملات ايطرو ديال الحليب ونعسات. غطاها وجلس حداها وبدا كيهضر بوحدو والدمعه في عينيه. غادي نسميك سميراميس، ما عرفتش كيفاش سخاو بك وعطاتهم خاطرهم يلوحوك، وانتي هكا صغيرة بزاف وضعيفه، كيفاش حتى بنت في الجمال والبراءة ديالك عطاهم قلبهم يتخلاو عليك. ايه ما بقى ما يعجب فاش تشوف ام اللي معروفة بالحب والحنان كتلوح كبدتها للخلا بلا رحمه ولا شفقة. اش بقى ما يعجب في هاد الدنيا. تفكرت غير قصتي انا اللي مني عقلت راسي وانا بوحدي، لا ام ولا اب، لا حنان ولا عطف. كبرت وسط عائلة متكونه من جد وجده. كبار في العمر، همهم الواحد هو تقابل لهم غير النعاج والبقر، تسرحهم من الصباح حتى الليل، وتجيب الليل ما تلقى ما تاكل، وتصبر حتى للصباح باش تاكل من الاراضي المزروعه اللي كتمشي تسرح فيهم. في الاخير تكمل حياتك غاب بوحدك من جديد. ما درت اسرتي تا انا، وما ولدت ولاد اللي يهزوني مني نكبر. ايوا كبرت وحيد، وكملت حياتي وحيد، وغنموت وحيد. ايوا انا كبرت في العمر والموت طلات عليا، صعيب عليا نشدك عندي ونربيك، صعيب نوفر لك اللي ناقصك من الحنان وعيشه مزيانه. غادي غير نكرفسك معايا بنيتي وتعيشي حياة فراغ كيف عشتها انا، وانا ما بغيتش لك هادشي. غدا غادي نديك للسوق ونبيعك، احسن لك من هاد العيشة معايا. عمو ايش ما كيهضر وكيبكي، وانا طاح عليا الضيم اكثر منه. تفكرت عائلتي وخوتي وجيراني، تفكرت الخصومة والصداع اللي ديما نايض بين خوتي، تفكرت الوالدة اللي مني كتنوض تفك كتضربهم وتوضرهم، والوالد اللي كنشوفه مرة في النهار فاش كيبغي ياكل. تفكرت راسي انا اللي ديما مخشي في قنت البيت، كنت امل في عائلتي وصداعهم، توحشتهم بزاف. تزمت الحال هنا، غادي نخرج يضربني شوية البرد ونعاود لكم على السوق اللي غادي يبيع فيه عمو ايشما سميراميس. يلا زيدو نخرجوا. وعلى بريد ضارب تخنقت في هذاك القفز. عمو ايشما صار على ال plan بهاد العافية اللي شاعل هنا، نمشي نتسرح حداها. تفكرت ايامي اللي كنت كنتسرح بحال هكا في راس الجبل ونقابل القمر. شحال توحشت هذوك الايام. القمر اليوم كامل غتكون قبيلتي جالسين يحتفلوا وانا هنا وحيد بحال عمو ايشما. هاجي فين خليناها؟ عقلت. عمو ايشما بغى يبيع سميراميس، وبلاتي نقول لكم اش كتعني هاد السمية عندهم هنا في بابل. الا كان عقلي ينفعني، هاد السمية كتعني محبوبه الحمام، وراكم عارفين علاش سماها هكا. المهم حيت اللغة ديالهم باش كانوا كيهضروا كنظن ما غتكونش بحال لغتكم نتوما اللي كتسمعوا القصة دابا، داكشي علاش قلت تقدروا ما تعرفوش شنو كتعني سميراميس. المهم نكملوا. السوق اللي غادي يمشي ليه عمو ايشما غدا باش يبيعها سميتو سوق نينوا. هاد السوق هو موسمي، يعني كيعمر من العام لعام. ما عرفتش واش هاد العادة غتعرفوها، تقدر ما تكونش عندكم. ما علينا، هاد السوق كيجيو ليه غا شكون وشكون، والمراد منه هو ان كل عازب يختار شريكة حياته منو نيت، يعني من هاد السوق. كانوا البنات والشباب كيتزينوا ويحلقوا على الحالة ويمشيوا ويقلبوا على رزقهم تما، وكان كيتباع فيه حتى الاتات الغالي والخيل والسلاح بحال السيوفه والاسهم الرماية، وكيجيو ليه حتى العائلة الملكية والخدم الملكي. الاهم انه كان سوق عالمي. عمو ايشما عنده الزهر مني هاد السوق غادي يعمر غدا، من الاحسن يدي البنت تما ولا تبقى تكرفس هنا معاه. واخا بقى فيه الحال من جهتها، ما عرفتش علاش، وانا غير جنين ما كان بان لحد، ما كيعرفني حد، يكفي نبقى كنشوفو ساكت. تحرك البرد هنا والليل تناص، خاصني نوض الناس. غدا تابعنا الطريق لهاد السوق، نقدر غدا نبدل الحطه كاع. خليتكم على خير. الا كملتي وباقي ما نعستي ما تنساش تشاركنا رايك في القصة الجديدة، وما تنساش خلي معك توقعاتك الحلقة الجاية.